هاي الحمامات اللي نبلش فيهم ما شاء الله، اللهم بارك، الله يبارك له اللي بده يكون من نصيبه هذا الطير يا شباب. مدلل والله، جسمه حلو، مخلف، حبكين ورسم، صفار ذهب، طير سوبر، الله يبارك له اللي راح يكون من نصيبه هالمنفاخ المشمشي. طلع الرز الاحمر له ساعة بطقطق وبيلعب قدامي. نوريات قراقطة اثنين اخوان. شبابنا نقول يا رب، بالله عليك تشير عشان ابلش، شير دقيقتين عشان نبلش. نوري قراقطة حلو، عبسي زرزور، حردون، عبسي اصفر، هيو مزوني ازرق، بربريسي. طلع لي هالبتنجاني ما شاء الله. يلا يا شباب، فيهم حوالي 4 اشفار طبعا. مزاهير حمر اثنين بدنب، هايهم اثنين اخوان، هاي واحد وهي الثاني، هاي الاثنين صاروا جنب بعض، هاي واحد وهي واحد. 140 شيخ، بالله عليك تم رقم 1 like مشاركة، خلينا ابلش. طلع لي على الدباني، شوف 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 لي وجهه ما شاء الله للدباني. جاد ناصر منور يا جاد. سالم المحارمة، هيدا ثبت رقم التلفون يا اخوان. بالنسبة لموضوع التلفون في ارقام كثير، يعني الواحد قبل لا نبلش نحكي كلمتين. بالنسبة للناس في اسماء الواحد يا اخوان نسيها، معتمد مش معتمد، بدناش نقعد نورط مع هاي القصة. بدي اثبت لك رقم تلفون، زودت قلت لك رن رن بعينك الله، ما يعني حتى لو معتمد قلت لك رن ممكن انا اكون ناسي والله، او الشباب اللي عندي نتحمل بعض يعني اول كم يوم وهلا كم live، بعدين ترجع الامور ايش لحالها الطبيعي. هيدا نزل لك الرقم 150 شيخ، خلينا نبلش. 079 62، لا حتى شايف كيف، حتى الرقم اللي بنزله نسيه. 5 7 4 6 9 20. هاي رقم فارس السمهوري نزل يا شباب. أمانة الله الكل شيء، اعطينا أول حبة نبلش فيها ونقول يا رب، ونشوف مين أول زبوننا نستفتح فيه بأول الموسم. تقيلي طير سوبر، بدنا نستفتح منكم شباب طير حلو، طير مدلل، واللي مش معتمد فضلا وليس أمرا لنا على الرقم. وما ننسى يا اخوان هاي رقم التلفون، اللي عنده حمامات حلوات هاي رقم التلفون يتواصل معنا. اللي عنده 20 حمامة، 30، 40، 50، 100، 1000 حمامات حلوين ومدللين، يرن على الرقم يتواصل معنا يا شباب، لنا مصلحة. هذا رقم فارس سمهوري، يبعث له على الواتساب، يبعث على الواتس. بالنسبة للماسنجر والله العظيم بلاقي على الماسنجر مسجات كثيرة، اشي الي واشي مش الي، بتكون لابو انس Bark and Shop واشي مش عارف لفارس، فانا عشان هيك والله ما برد على الماسنجر، يعني اعذروني اذا ما رديت على حدا على الماسنجر، بكون مبعوث مليون message، لو كل واحد ارد عليه دقيقة بدي سنة. هاي الطيرة صاحبتنا والله العظيم راح بروك ويجي بروك وهي بالمحل. طلعوا اللهم صل على سيدنا محمد يا شباب. شوف لي هالمنفاخ، مش منفاخ، مخلف صغير، طير حمام بالصلاة على النبي، طاير بشارع الأردن مخيم الحسين، طاير بشارع الأردن عند مخيم الحسين، يعني مش إنه شارع الأردن الملكة عالية والقصص، ابن حلال يفتح بابه. وسيم الظاهر منور يا معلم وسيم. أب مطر يا أب مطر، يا هلا يا هلا بالمعلم أب مطر، حي الله حي الله والله. 190 شيخ، 200 شيخ منورين. share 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 يابا share. بدي هاي الصفحة ال live هذا بس بدي الناس تعرف انه رجعنا فتحنا. يعني شفت الحمامات كلهم مش مهم البيع، المهم بدي الناس تعرف انه فتحنا. فتحوا بابه ب20 الشباب، صار ب20. ايش يا جبالي؟ اصحى اصحى يا جبالي، قل لي 100، قل لي 70، لسه بدنا نقول يا الله. طير منيح، صار ب20، صار ب20 عند الجبالي، نكش لنا اياه. طيرة بنت الحرام عشانها تحت. هاي الطيرة بدها ترجع تغلبنا زي زمان. صار ب20 هاي الطيرة شباب، حبكين رسم، صفاره حلو ومخلف صغير ما كمل السنة. صار ب30، 30 عند المحارمة. الله عليك يا محارمة. أبو أنور الخروبي، هلا بالشيخ أبو أنور. 30 سالم المحارمة. مين المحارمة؟ أب شهد، أب شهد الورد، شير لي عندك على ال group يا أب شهد. صار ب 30. 30 مش عارف مين انا بس. سالم المحارمة. سالم، سالم المحارمة. 30 المحارمة. هاي الحبك، هاي الصفار، هاي العشر، ولا غلطة، طير نظامي ومخلف صغير يا شباب. 30 عند المحارمة، ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك، اللهم بارك على هالجسم، والله طير محترم. 30 المحارمة. الصورة واضحة يا شباب، الصورة واضحة. 30 عند المحارمة. حدا عنده زود عن ال30؟ حدا عنده حكي عن ال30؟ والله منفاخ يا شباب، منفاخ منفاخ. لو انه مش منفاخ اغلى من هيك حقه. طلع عليه. 30 المحارمة. 32. و32 عند المصري. 32 محمود المصري. 32 محمود المصري. على فكرة التعليقات عندك بتطلع، عندي أنا ما بشوفهاش. أنا بعطيني مين بشاهد. أب نزار الورد في حوالي 4 شفرات مدللات أب نزار، بيعجبوك وحلوين. 32 يا معلمين. هي الطير، هي الطير. 32 محمود المصري. بالله عليكم يا شباب اعطونا رقم 1، بالله عليكم قلوب حب. بس خلينا نشوف التعليقات يا معلمين، نشوف التعليقات نرجع. بس رقم 1، قلوب حب للصفحة، like للمنشور يا شباب. حدا عنده زود عن 32؟ هسه تتفاعل. 32 يا معلمين. للأمانة يا اخوان 50 ليرة اندفع حقه. رن على التلفون الزلمة، ما راح احكي اسمه وما بعرف معي ولا مش معي، دفع 50 ليرة لمحمد فراس ورن على فارس قال له لا خليه بدنا ننزله على المزاد عشان الشباب. لسه يعني اول live بدنا نفتحه، بدناش نبيع الحمامات برا ونرجع للقصة القديمة، بس تمشي الامور خير وبركة. هلا بالشيخ عمر ابو انس، ابو الشهاب، يا ابو الشهاب منور ابو الشهاب. 32 المصري. يلا يا شباب قوي لي قلبك يا نايم. شاري 40 منفاخ، بدهم اسبوع بكونوا هون، اسبوع بس عشان ياخذوا كم لفة عند الزلمة. 40 منفاخ، والله دافع رقم للزلمة حقهم، والله رقم. عمير بكير العقبة وشباب العقبة. 32 المصري. احمد ماهر منور يا احمد. حدا عنده زود يا شباب؟ حدا عنده حكي عن 32 عمشمش اصفر منفاخ؟ حدا بده اياه؟ طولنا كثير يا اخوان، بس يعني ما في ليرات، ما في دفع. واحد بدي استفتح فيه والله ما هو حقه، والله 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 ما لكم علي يمين، ما هو حقه هذا الطير 30 ليرة. بدي استفتح لانه اول طير واول الموسم. واحد 32 عند المصري. تبع لي على التعليقات، واللي بيزاود يزاود اكثر من مرة. 32 2 العم عيسى فرج ابو احمد الورد منور. 32 المصري 3. 32 عند المصري 4. 32 5. 32 6 المصري. حدا عنده زود، حدا عنده حكي، حدا بده اياه؟ 7 المصري. 8 9 10 انتهى. الله يبارك لك يا مصري، الله يبارك للمعلم محمود المصري، طير جميل ومحترم ومدلل. هات لهم دوريات براقة الاخوان. عبس الزرزور. حط يابا، حط حط. شوف لا العباية. شباب عبس زرزور، وجهه حلو، جسمه حلو، سواده ليل متلك لميع، ذنبه كرت 12 ريشه، وطير حمام مثل البولاد، وطير حمام زي الزنبرك تبارك الله. عباي جسم وكسم ومرسوم رسم، وابن حلال يفتح بابه. محمد الرواجد منور، امين يا امين. يلا يا شباب. طارق صبري هلا بالفخم. عبسي زرزور دنبو كرت، سواده ليل متلك لميع، ابن حلال يفتح بابه. ورجيني الاسماء، انا مش طالع عندي ولا تعليق ولا اي حدا بكتب كتابه يا زلمة. ربيع نور، لا ربيع نور رن على الرقم، رن على الرقم. والله زي الزنبرك هذا العبسي. تعرف شو زنبرك؟ على اخر ريشه واقف مخلف، واقف على الريشة مخلف زي الزنبرك. عبسي زرزور، سواده ليل ليل متلك لميع. ابن حلال يفتح بابه يا شباب. سامر ابو حمدة منور يا سامر. ابو فهد الرواجده، ابو فهد الدراوشه منور. طلع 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 وين بتشعبط. لما اقول لك طار حمام بين انه طار حمام، بين عليه مش طار حمام، ماشي ماشي طير زنبرك. خالد بصبوس يا هلا بالمفرق، المفرق وشباب المفرق. يلا يا معلمين، 250 شيخ نايمين لسه ما بلشنا يا اخوان. اول طير، ثاني طير، بدنا نقول يا رب. خلص اجل لهم اياه، اعطينا غيره، اعطينا غيره يا وسيم. هاي الخال، هاي الخال، هاي وسيم الظاهر لبناني معك المعلم وسيم. افتح افتح الباب. هاي نوري قرقاطي، العين ازاز. ايوه نوري قراقطة مخلف وحلو وطير حمام، حمامات جاهزات، حمامات مدللات، حمامات محافظات على حالهم للأمانة. لو انه باخر البروك بس حمامات طلع عليهم ما شاء الله، حمامات محافظين على حالهم. لون جسم دنب كركن، نوري قرقاطي ومخلف صغير وطير حمام، وابن حلال يفتح بابه. عبد الكريم الرحاوي منور يا ابو فراس. احمد بطاح، حسن السعيداني، زكريا القيسي. يلا يا شباب، 20 موفق الجبالي، 20 موفق الجبالي، صار ب20. نوري قراقطة مخلف كركند، طير حمام وطاير بشارع الأردن. فتح بابه الجبالي ب20، صار ب20 يا شباب، 20 يا معلمين. ما شاء الله، الله انه محترم هالنور. بس على ابو اليمن، على ابو اليمن، ابو ريان الورد منور ابو ريان. شوف لنا حمامات حلوات ابو ريان. الله يا تمام. 20 الجبالي، 40 حمامة شريناهم عشان 20 حمامة يا اخوان، بدنا نصحى. والله قاعد نزل لك حمامات حلوين يعني، نوري قرقاطي مخلف ولد طلع عليه، عين بيضة، عينه قزاز، وجهه مضبوب، 25، وجهه ضب مش متر. والله ما عرفته. حمزة يا حمزة، كله نزل رقمك يا غالي. حمزة نزل لي رقمك او رن على الرقم يا حمزة. 25 حمزة، رن على الرقم يا حمزة او نزل رقمك، الشباب برنوا عليه. حدا عنده زود يا شباب؟ نزل لي رقمك يا حمزة، نزل لي رقمك. كركند يا اخوان، 24 ريشة، وجهه مضبوب، عينه قزاز، طلع وجهه. سبعته، 7 كاملة، نظامي ولا غلطة الطير، وجسمه حلو، طلع مشنقل تشنقل، مشنقل تشنقل. صار ب20 و25 عند حمزة، 25 حمزة الورد. زياد الشاويش منور يا زياد، أبو جواد عساف، أبو رائد الحوراني. 25 عند حمزة، صار ب25، 25. حدا عنده حكي عن ال25؟ حدا بده اياه يا شباب؟ طلع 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 طلع، ما شاء الله تبارك الله. المعلم ضياء عليان منور يا ضياء. نفسي اعرف ليش ما عندي ولا تعليق، ولا تعليق عندي. ابو مصطفى راس العيال محتمل. 30 ابو مصطفى، ابو مصطفى هذا محتمل، اشوفه ابو مصطفى، احلى زلمة ابو مصطفى. صار ب30 ولعها بمصطفى، ولعها. 30 عند ابو مصطفى، صار ب 30 يا معلمين. يا اخي احنا هاي الصفحة كنا نفتح منها مزاد وكان يطلع عندي تعليقات بس. شباب رقم واحد بالله عليك، خلينا اشوف تعليقات بركي طلعت عندي. رقم واحد، رقم واحد بس. 30 ابو مصطفى واحد، بدي اقول يا رب طولت. 30 عند ابو مصطفى اثنين. انا شايف عندك بس عندي اللي مش شايفه. 30 3 ابو مصطفى. 30 4 ابو مصطفى. محمد ابو ناموس. محمد ابو ناموس، والله ما انا ما حكى لي عنه. محترم هذا ابو ناموس. 31 ابو ناموس، بالله عليك رن على الرقم او رقمك سريع ابو ناموس، انا عارفك وكنت احكي معك على الماسنجر بس اعذرني، حكينا اول البث يا اخوان اعذرونا بموضوع المزاوده، الناس لسه الواحد رجع جديد يعني، بعينك الله. هاي الرقم رن عليه او نزل لي رقمك. هي نزل رقمه ابو ناموس اشوفه هو ليه، بس احكي له كيف بدنا نقدر نسلمك الحمامات، في لك حدا في الاردن؟ انا بشوفه بزاوية. ابو ناموس انت وين، باي دولة؟ على الواتس؟ ابعث له، ابعث له على الواتس. 31 ابو ناموس، لا موضوع ليرة بس موضوع زلمة، احنا نكسب زلمة، هذا مزاد. معلش ابو مصطفى. 31 ابو ناموس صار ب 31. 31 ابو ناموس، حدا عنده زود عن ال 31؟ حدا عنده حكي؟ 09 ايش حطيت؟ 09 7 وبعدين 1 5 5. لا ما أيوة. ما فيش رمز هيك 097. 09 هيك رمز، هيك الرمز والله. هاي بقول لك ابو ناموس معتمد الصبح، خلص تمام، خلص ابو ناموس. 31 عند ابو ناموس. هلا بالمعلم طارق الطبل. طيب حبيب القلب، حبيب القلب يا طارق. خلص 31 ابو ناموس 2. انظرنا يا خال والله صرنا زمان قاطعين. 31 محمد ابو ناموس 3. حدا عنده زود عن ال 31؟ حدا عنده حكي؟ هاي بقول لك ابو ايهم، ابو ناموس معتمد. 31 4 على راسي يا شباب. ابو هاي شوف ابو انس. 31 ابو ايهم ابو ناموس عندي على راسي يا ابو انس. يا زلمة انت بس تحكي لي عندي انا المحل كله بعطيه، مش بس النوري. 5 ابو ناموس، 6 ابو ناموس، 7 8. حدا عنده، حدا زاود؟ 10 الله يبارك له، ارفع. هات له الشكل. هات له الشكل. يلا ايش مالك يا سمور يا اخبرهم. زعمرات الحمر التنين بالشكل الاحمر ولاهور ودبابة الاثنين ومن فاس، لا الدبابة مش معاهم، ونور كرامته والمجاري، والله بفتح عليهم ابو علي، بفوتوا من مخيم الحسين تقريبا على البلد بعيد. والحردون وهذا منه، والحردون الاصفر. يعني يانا هذا الشكل بيكون من نصيبه. يلا يا شباب، يعني اللي الاحمر مكسر متكسر بطل. شباب يعني اللي بده ياخذ الشكل هذا بده يدير باله عليه، بدك تدير بالك عليه. طلع عليه طير نمرود نمرود نمرود، يعني بدك تستنى عليه 10 ايام اسبوعين زمن يخلص مزبوط ويكسي وكشه. الحقوا، صلي على النبي. جسم جسم تبارك الله. 25، الله عليك، 20 فضل، 25 رامي فيصل القاسي، و20 محمد، و20 فضل الكردي. انا رامي والله الفاصل القاسي الناسي. طلع نحن كسماته. شوف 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 شوف. 25 رامي، حكينا لكم يا اخوان اعذرونا بالشغله هاي، بعينك الله، رقمك او رن يا نزل رقمك. احكي له هذا رقمك 26 حمزة. احكي له رقمك مفصول يا حمزة، رنوا عليك الشباب رقمك مفصول، رن عليهم. 20 فضل الكردي، 25 شو اسمه سعداء صدام، صدام رن لي، هاي في ناس بنزلوا 25 ابو مصطفى، 25 يا ما شاء الله. للأمانة يا اخوان بنقعد موسم كامل 6 اشهر نشتغل، بال6 شهور واحنا شغالين ما ندر لما بيجي شكل احمر طير حمام قوي قوي، في مليون شكل بيطير، كل الحمام بتطير، بس في فرق بين شكل يطير وشكل قوي. مخ 30 ابو مصطفى، حبيت ابو مصطفى تاع راس العين. 30 عند ابو مصطفى. 30 عند ابو مصطفى الورد. واحد عند ابو مصطفى. 30 2 ابو مصطفى. طارق رضوان منور يا طارق. 30 3 ابو مصطفى على شكل احمر، الله يبارك له اللي بكون من نصيبه. 30 4 ابو مصطفى. 5 ابو مصطفى. 6 ابو مصطفى. 7 ابو مصطفى. 30 8 حتزاود. شباب رقم 2 اذا بدكم المزهورات للدنب مع بعض، بدكم اياهم كل واحد لحال، انا راح انزل كل واحد لحال. رقم 2 بنزلهم مع بعض، قوي لي قلبك. 30 9 ابو مصطفى. حدا عنده زود، حدا عنده حكي؟ 10 ابو مصطفى، الله يبارك له. اذا اعطوك رقم 2 انا ما عندي تعليقات، نزل لهم هدلاك.